السلام عليكم خوتي وخواتاتي، نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال. عالم ام صفا غنشارك معكم واحد الحريشات البنات، تيجيو زوينين، تيجيو لذاذ بنان وساهلين واقتصاديين وناجحين 100% ان شاء الله. البنات المبتدئات من اول تجربه اختي غتنجح معاك هاد الحريشه اللي فقعه وزوينه وتبارك الله ما شاء الله. والعيد قرب نوجدوهم بحال هكايا من ورا الشوا ناكلو مع واحد كويس القهوة ولا كويساتين نشربوه معاهم. كيجيو فنين ما نقولش لكم عليهم، منسمين بالكوك رائعين. يلا خليكم مع الفيديو من البداية حتى النهاية باش تشوفوا الطريقة والوصفه ان شاء الله وتطبقوها. عرفتوا هاد الوصفة البنات راه دائما تنبحث ونجيب لكم. مشيت عند بنت خالي وصايبتهم ليا باركين تنتحطوا، صايبتهم بسرعة قدامي وبعينيا تتشوف. صافي برك انا وياها مجمعين وهي تتخلط وانا تنشوف. مني سالينا اخديت المكونات وخديت الطريقة وجيت وطبقتها وطلعوا فنين ما نقولش لكم عليهم، زوينين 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 فنين كيحمقوا والله تبارك الله ما شاء الله. واكثر ملي تتكون سخونة راه تتجي لذيذة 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 ومع داك الكوك كتشهي تبارك الله، وصفرات تلاقح ما شاء الله. وانا مع درت البيض بلدي جات بنينه اكثر، لكن نتوما اي بيض ديروه ماشي مشكل. المهم الحريشات تيجيو زوينين بزاف، هاد الطريقة ديالتهم زوينة تبارك الله. وكما قلت لكم سريعا التحضير، يمكن يجيو حتى ضيوف الغفلة وتجربوهم وتحطوهم لهم دغيا، طيبوهم لهم دغيا زعما قلت لكم تجربوهم، تخلطوهم دغيا وطيبوهم دغيا تبارك الله ما شاء الله. انا درت حجم كبير، نتوما بغيتو ديروا حتى حجم صغير انا غادي نوريه لكم. هنا البنات راني عابرة انا السميده وغنعاودها معاكم كما موالفه دائما، كنعطيكم بكاس العنبه العبار، كيجي ساهل وعملي واقتصادي وولفوه المتبعين ديالي. هنا غندير البنات 3 الكيسان، ها 4 500 غرام، 500 غرام اللي غادي ندير ديال السميد. وصافي كما قلت لكم ما فيهمش قوة المقدمات، دغيا تبارك الله دغيا دغيا توجديها. انا دابا حاطه داكشي، كنتي راه تحطي داكشي دغيا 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 دغيا. صافي هنا البنات 2 بيضات، والبيض دائما البنات ديروه في شي زلافه عاد ديروه. انا راه هذا بيض بلدي، راني لقيت شي وحدين دايرين لصقوا في الجوا ديالهم في الغشه ديالهم. دائما ديروا البيض الاحتفاظ، نتفاداو بشي حاجة تخسر لينا الخليط ديالنا. هذه حبه حلاوة تجي زوينة ولذيذه. علاش قلت لكم هاد الحراشات ينفعونا بحال هكا في العيد الكبير مع الشوا ومع كيجيو زوينين تبارك الله. ملي ندقهم من الشوا ديروهم هما. كاس ديال السنيده بغيتو تعمروا، بغيتو ديروه ناقص بحالي انا. كاس تاع الزيت حتى هو ما عامرش. الحليب البنات راه ما دفيتو ما والو، راه غير بارد، ولكن الا كان داخل الثلاجة دفيوه شوي، كان خارج من الثلاجة ما ندفيوه ما والو. خمارة ديال 16 غرام. صافي درت دابا الكاس الاول، درت شوية الملح البنات، الملح ضروري تتعادل لينا الذوق، ضروري الملح ديروه. وصافي البنات هذاك الكاس الثاني ما غاديش نديرو كامل، تتحطوا 2 كيسان حداكم ديال الحليب، 2 كيسان الحليب راه ما تندخلوهمش كاملين. نزيد منه غير شوية. بحال درت كاس وجوج معالق البنات، ولكن على حسب السميده، السميده راه تتختلف، السميده راه تتختلف. ديروا حتى تكون العجينة رخوه، وإلا طلقت لكم كاع بزاف بحال ديروا 2 كيسان ونص، كاس ونص ديال، وإلا طلقت لكم بزاف تخليوها ترتاح واحد 5 دقائق ولا 6 دقائق دغيا تتشربها البنات دغيا. هادي راه بغيتو ديروا حتى vermicelle ديروه دابا في هاد المرحلة تخليوه، بغيتو ديروا حراشات vermicelle. انا فضلت حبه حلاوة تتعجبني وجات واحد اللذة. هنا فاش غنفند درت كاس تاع السميده ودرت 3 معالق ديال الكوك، كاس تاع السميده و3 معالق ديال الكوك البنات. هنا فاش غنفند الحريشات ديالي. صدقوني تيجيو فنين، ما نقولش لكم فنين، عرفتوا سخان، راه ما نقولش لكم شحال كليت من حبه بلا ما نقول لكم فنين. صافي تنفندها وتنقادها بحال هكا باش تبقى واقفة بحال شكل غريبة وتتفقع علينا من الفوق. بغيتو نتوما تبسطوها شوية بسطوها شوية، المهم نتوما الاختيار ليكم، توركوا عليها غير شوية من الفوق، وركوا عليها شوية حيت راه شربات. صافي تنديها الفندات direct تما كاينه في هذاك الخليط، نغبرها مزيان ونقادها ونحطها بلا ما راه هي غادا تدخل الفرن غتسيح شوية. كوروا كويرات نتوما بغيتو تعبروا عبروا، انا عيني ميزاني، ودرت الكبار ودرت الصغار، انا غنوريكم حتى الصغار. درت الكبيرين والصغيورين، حتى اللي بغا يديرهم الصغيورين على شكل غريبة، كلشي تبارك الله عارف على شكل غريبة، ديروهم على شكل غريبة. بغيتو ديروهم كبيرين شوية، انا قلت بلا ما نبقى ندير في اللاطات بزاف، درت لاطه وحده، درت دفعه وحده اقتصادية. ايوا بالصحة والراحة البنات، الاخوات، المهمات، الوليدات، كلشي يجربها، طريقه زوينة وصحية ولذيذه وما فيهاش شي مكونات اللي مكلفين، كلشي مأكده كلشي عندكم في البيت ويجيكم لذيذ تبارك الله ما شاء الله. وشكرا الناس القدام، وشكرا الناس اللي ضافوا القناة جداد، شكرا لكم بزاف، الله يخطيكم دار داركم. خليو تعاليق زوينة، خليو لي لايكات، ال partage البنات كما تنقول لكم دائما، بكم نتوما راه القناة غادا تكبر. الله يجازيكم بخير، محتاجه ال partage، محتاجه الدعم، دعموا قناتي. وشكرا لكم بزاف القدام والجداد، دار داركم، مرحبا بكم، الله يخطيكم. صافي غنبقى مستمرة بحال هكايا، راني خليت لكم باش تشوفوا، ما سرعت لا فيديو لا والو، خليت داكشي كما هو هذاك. عاودت معاكم شحال من حبه تتكوريها بحال شكل غريبة، تبقاو بها عاد تفنديها وتصافي وتتحطيها في الصوينيه حتى تتكملي الكمية. كما قلت لكم ها نتوما شفتوا هنا راه درت حبيبات صغيورين ودرت حبيبات كبار. المهم في الطياب اللي غيبين لكم هنا هي طابت وجدات تبارك الله ما شاء الله. دخلتها الفران البنات على حرارة مشعلاه من قبل ما بديت نكور، شعلته مجهد، ملي دخلتهم درت على 180 من الفوق من التحت، ولكن العافية ديما تكون من الفوق باش تفرقع، قرب من التحت. ها هما الصغيورين شفتوهم، ها هما الكبيرين. كما السلام عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر عجبكم.